يقف كريم أمام منزله، يملأ ضحك الأطفال الأجواء، لكن ظلا من القلق يخيم على عينيه. في خضم المشهد المبهج يهمس كريم: يا رب، أنت تعلم أنني أريد أن أقدم شيئا، ولكنني لا أستطيع. تعج سوق القرية بالحياة، حيث يختار الناس حيوانات الأضحية. وسط هذا النشاط تتساءل أمينة: هل رأيت كريم؟ لم يذهب مع الآخرين. حكيم وهو يراقب المشهد يقترح: ربما يحتاج إلى مساعدة، لكنه لن يطلبها. بلال ينظر بقلق لغياب كريم. يستيقظ كريم في صباح يوم العيد ويكتشف وجود عنزة جميلة مربوطة خارج منزله، وهي هدية من محسنين مجهولين. يقترب من الماعز ليجد ملاحظة تتحدث عن كرمه إلى من يعطي دائما، حتى عندما يكون لديه القليل. عسى أن يكون عيدك مليئا بالفرح من الذين يهتمون بك. ينظر كريم حوله باحثا عن المتبرعين المجهولين، لكنه لا يجد سوى العزلة الهادئة في الصباح. تغرورق عيناه بالدموع وهو يهمس: يا إلهي، لم أتوقع هذا أبدا، شكرا لك. يقف كريم في ساحة القرية وشمس الظهيرة تلقي بظلال طويلة من حوله. بعيون جادة يشارك كريم درسا من القلب: العيد ليس مجرد تضحيات، إنه عن الحب والعطاء ومساعدة بعضنا البعض. يختتم كريم قائلا: اليوم تعلمت أن التضحية ليست دائما ما نعطيه، في بعض الأحيان هي ما نشاركه. يجتمع كريم وجيرانه في احتفال بهيج بالعيد، الجو مليء بالضحك. في بادرة خيرية جليلة يتم ذبح عنزة ومصير لحمها للفقراء. يتم توزيع اللحم على المحتاجين. لا أحد يتحدث عن الهدية، لأن أفضل الهدايا هي تلك التي تعطى في الخفاء.